السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده باذن الله هنعمل مع بعض اجنحه الفراخ بطريقه سهله جدا وسريعه، مش هتاخد معانا وقت ولا مجهود، واقول لكم على سر القرمشه وسر التتبيله الجميله. شايفين ما شاء الله لما بنفتح الاجنحه ما فيهاش ولا نقطه دم. بجد من احسن الاكلات ان احنا نعملها في البيت وناكلها في البيت احسن ما بناكلها من بره. حاجات نظيفه وحاجات سهله وسريعه، مش هتاخد معانا وقت ولا مجهود. وهنعمل مكرونه سباكيتي بالصلصه. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يصل حضراتكم كل جديد. تابعوا معايا الفيديو. اول حاجه هنقول بسم الله. انا هنا معايا كيلو من الاجنحه، ابتدي ان انا اقطعها بالشكل ده، اتخلص من الضفر بتاع الجناح بالشكل ده، لان هو بيكون فيه نسبه الزفاره عاليه جدا، فاحنا كده بالتالي ان احنا بننضفه كويس من الزفاره. لازم نعين الضفر ده بالشكل ده، ونبتدي ان احنا نمسك الجناح نقطعه نصين. هنخلص الكميه كلها بتاعتنا بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. ما ننساش نصلي على سيدنا محمد ونقول اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. وبعد ما خلصنا الكميه بتاعتنا بالشكل ده، نبتدي ان احنا نجيب الاجنحه نشرفها كويس تحت الميه. وبعد كده نكون مجهزين معانا لتر ميه بالشكل ده، ننزل عليها بمعلقه كبيره ملح، بمعلقه كبيره سكر، ربع كوبايه خل، بعصره ليمونه كامله، ونبتدي ان احنا نحط قشر ليمونه معاها بالشكل ده، وننزل بالاجنحه على المحلول الملح اللي احنا عاملينه للاجنحه بالشكل ده، ونسيبها منقوعه في المحلول ده لمده ساعه علشان خاطر نتخلص من الزفاره نهائيا. نبتدي ان احنا نقطع القوطه بالشكل ده، نبتدي ان احنا نعمل احنا كده بنجهز صلصه المكرونه. نبتدي نقطع عليها قرنين فلفل احمر بالشكل ده، بيديها طعم جميل جدا وبيديها لون حلو. وبعد كده نضربها كويس في الخلاط، وبعد كده نبتدي ان احنا نصفيها. لازم نصفي الطماطم كويس من التفل بتاعها بالشكل ده. احنا كده هنعمل تسبيكة المكرونة. نبتدي ان احنا نجيب معلقتين كبار من الزيت، ننزل عليها بمعلقة توم مفروم ناعم، ونبتدي ان احنا نحمرها بالشكل ده. واول ما نشم ريحة التوم نبتدي ان احنا ننزل عليها بعصير الطماطم بالشكل ده. بعد كده ننزل عليها بالتوابل، نص معلقه بهارات لحمه، نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كمون، نص معلقه بابريكا، رشه ملح، ونسيبها ان هي تسبك معانا بالشكل ده. بعد كده ننزل عليها بربع كوبايه من ميه سليق المكرونه عشان يديها قوام حلو بعد ما بتتسبك معانا، عشان فيها النشا اللي هي اللي نزلت من سليق المكرونه. نبتدي ان احنا نجهز معانا التتبيله بتاعه الاجنحه. نبتدي ان احنا نشرف الاجنحه كويس من محلول الملح اللي احنا كنا نقعينه فيها. وبعد كده نبتدي ان احنا نعمل لها تتبيله بالشكل ده. ننزل عليها بكوبايه زبادي او لبن رايب، انا هنا مستخدمه معايا كوبايه زبادي. ابتدي انزل عليها بنص معلقه فلفل اسود، نص معلقه بابريكا، نص معلقه كاري، ربع معلقه كركم، نص معلقه بصل بودر، نص معلقه توم مفروم ناعم، نص معلقه بهارات لحمه، رشه ملح. نبتدي ان احنا نظبطها بالشكل ده، ونبتدي ان احنا لازم نقلبها كويس وندخل التتبيله كويس فيها، ونسيبها في التلاجة لمده ساعتين او 3 ساعات. كل ما بتقعد في التتبيله في التلاجة يكون احسن. وكده خلاص جينا بعد ساعتين من التتبيله بتاعتنا. نبتدي ان احنا نجهز الكفر بتاعها. نجيب معانا كوبايه ونص دقيق، عليها نص كوبايه نشا، ننزل عليها بنص معلقه بيكنج باودر، ننزل عليها بنص معلقه ملح، ننزل عليها بنص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كمون، نص معلقه بابريكا، نص معلقه بصل بودر، ننزل عليها بنص معلقه كاري وربع معلقه كركم صغيره. وبعد كده نبتدي ان احنا نجهز معانا ميه متلجه. انا هنا معايا مكعبات التلج، ننزل عليها بكوبايه ميه كبيره. نبتدي ان احنا نقلب التتبيله كويس. ناخد من الاجنحه ننزل بيها على الدقيق، ولازم الحركه اللي هي بين ايديا كده عشان خاطر ان هي تطلع معانا بالشكل اللي هي زي بتاعه كنتاكي كده، الشكل المقرمش من بره. انا باخد من الاجنحه انزل بيها على الدقيق، وابتدي ان انا اعملها ما بين ايديا بالشكل ده. وبعد كده ابتدي انزل عليها بالميه الساقعه، وبعد كده اخدها من الميه الساقعه انزل بيها على الدقيق تاني علشان تعمل معايا كفر حلو كده للاجنحه. شايفين ما شاء الله الاجنحه شكلها عامل ازاي. ابتدي اجهز معايا زيت غزير وساخن جدا، وابتدي اول ما الزيت يسخن معايا جامد جدا ابتدي انزل على الزيت بالاجنحه. اهم حاجه في التسويه ان احنا بنخلي اول حاجه النار عاليه جدا، وبعد كده بنخلي النار متوسطه. ده اللي بيخلي الاجنحه تستوي معانا، والاجنحه ما تطلعش فيها دم خالص، وتكون مستويه من جوه ومن بره. بعد كده خلاص خلصنا الاجنحه مع بعض. نبتدي ان احنا ننزل بالمكرونه على الصلصه بالشكل
بالشكل ده بعد ما الصلصه اتسبكت معانا، ونبتدي ان احنا نقلبها بالشكل ده. بصراحه اكله جميله جدا وسهله وسريعه، ما بتاخدش معانا وقت ولا مجهود، وكمان انضف من ان احنا بناكلها بره. حاجه احنا عاملينها في البيت، حاجه احنا ضامنين نظافتها كويس. وكده خلاص الاكله بتاعتنا جهزت معانا. عملنا مع بعض مكرونه سباكيتي بالصلصه بالشكل ده، وعملنا مع بعض الاجنحه المقرمشه. شايفين ما شاء الله جميله ازاي. نبتدي ان احنا نفتح الاجنحه بالشكل ده. شايفين ما شاء الله ما فيهاش ولا نقطه دم، غير كمان ان هي ما فيهاش زفاره. حاجه نظيفه جدا، حاجه احنا عاملينها في البيت. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لايك وشير، واشوفكم في فيديو جديد في حفظ الله.